بناني يا بني، لماذا جئنا للقصرين؟ النرفزة واضحة على وجوههم، لقد كريت علينا. لا يا شيخ، مش منرفزيها، هذوما مأجورين راه. في بالي. يا شيخ ما تخافش يا شيخ. الجودة لا يخاف يا بني، احنا شرعيين والحكومة شرعية. بسرعة يا بناني قطع. مشينا لسليانة خير يا بناني، غاد يحبونا أكثر. تفضل سيدي. لحظة باش نكلم الجمهور. صايب الميكروفون. يا جمهور النادي الافريقي، نحب نقول لكم حاجة، راني مستعد نشري استاد المنزه ونشري معاه سيادة استاد سويسرا، وكان لازم نشري معاه استاد رادس ويقعد غادي. يا جمهور النادي الافريقي، كان لازم نبنيه استاد. ايش بيه دخلها بعضها؟ على خاطركم ما نجم نعمل كل شيء، اما ما تنساوش حاجة مهمة برشا. وانت كل شيء يتشري بالفلوس، لازم تدلنا بفلوسك. بربي ما تنساوش انتخبوا الحزب نتاعي، اهو توا ذاك. سيدي اصبر علينا شوية، لو تشكيل الحكومة مش حاجة سهلة. إن شاء الله الحكومة تحضر عام السنة. العريض ديما لأخته مضروب، مضروبة بالزفون. شوف وزارة الداخلية كيف خليت نضيف. زين وانت وزين، انت كيفاش يعني؟ وما نسيناش الرش راهو. وعندنا منهجية عمل والطرق تختلف. والله فنينا منكم. وعيا فضونا في رواح. من الآخر dégage. ترشق عليه هذاك من نداء تونس. يسرقوا في المناشف من الوتلة راهو. دور ليه ما غاد يا منير راه. اضرب يا منير اضرب. التشبع يا سلم، يا سلم التشبع. ترشقوا عليه الناس الكل مع بعضها. يخشي تموت قبل القانون تحسين الثورة بيان. ايش بيكم الولاد فم؟ بجبوج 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 بجبوج. يا منير قطع السبسي قيامة.